قال لي أبا الحسن أدخل الزهراء وأدخل من معها. دخلوا الحسن الحسين وعندهم بنت صغيرة زينب داخلك. دخلوا استقبلهم رسول الله التفت إلى علي: علي أوصيك بوصايا فاسمع. أخذ النبي يتحدث مع علي: علي تصبر على ما أقول. قال لي: قل يا رسول الله. التفت النبي إلى علي: يا علي وأنت بالزهراء. قال: قل يا رسول الله. قال لي: يا علي كأني بعد عيني بالقوم قد هجموا على الدار وأنت جليس يا علي فيهجمون على الدار وبضعتي وريحانتي وابنتي وراء الباب. علي أبقول كلمة يا علي وقعد. قال لا يا رسول الله تكلم ليل وإذ بالنبي يقول فيلطمون فاطمة. وقف علي على قدميه قال له: اجلس يا علي. جلس. قال: ويعصرونها بين الباب والجدار فتتكسر. قام علي مرة ثانية قال: اجلس. هنا علي في المرة الثالثة أراد أن يسل السيف. إيش قال؟ قال: وكأني بابنتي وراء الباب يمنة المسمار تعصر يسقط الجنين يا علي. يقولون هني الزهرة دامت تتمع أبا يكسرون أضلاعي خرت على أبوها يا ويل بدمع سجار إن كان ضلعي يكسرون أبصار. لا أحد علي يجتري يا قرة العين. قالها: يا فاطم الأقرع كاس المنية جيبك يا بنتي لا تشقيني علي. صد الحسن وقدام على خده يا صد الحسن ودمعة تجري من العين. أحسن. تقدمت الزينب إلى جدها: جدة رأيت البارحة رؤيا أقالت لي يا جد. قال: قولي. قال: رأيت شجرة كسرت من العواصف تعلقت بأغصانها فلما إن مسكت الأول رأيت منه الدم مسكت بالثاني رأيت كأن الدم زاد مسكت بالثالث رأيت شيئا من الدم لكن ما مسكت الرابع والخامس يا رسول الله وجدته كله دما يا رسول الله. هلت دمعة النبي قال: يا علي أتعلم تأويل هذه الرؤيا؟ ودع الحسن والحسين على صدري. ما تأويلها؟ قال: يا علي هذه البيت تكون أشد على أمها منها. قال: شلون؟ قال: وزادت البيت على أمها من دار لا تصبى إلا شوق دار. التفت النبي إلى الزغرة قال: يا زغرة أنا راحل في أمان الله
يقول العرب كل عشان العرب شو يقول؟ يقول هالآلام يا ام حسين كلها تشوف على صوت. أرجوك تأمل في البيت، وهذه ليلة مصائب على النبي، تأمل تأملها، أريد الليلة دمعتك على رسولك. يما هالآلام يما حسين كلها تشوف الأرصاد، هذا مسمير يلونه وهذا يذبح عطشان، ما هو بعيد نتلاقى تجيني والجسد احنا. قالت له يا ابو ابراهيم بسك لا تغني. شنو قالت؟ قالت والانصاف الذي زلزل ركن قوسين العبره من جاد الحسن وحسين بالنحبه على صدره. شم الحسن بالمبسل وشم حسين في نحره، صاحت يا ابو ابراهيم بسك لا تذوبني. بعد وقعت يا ام ابوها والدمعات سجاره، قالت لي يا ابو ابراهيم عزرائيل على بابه دخل ويقول بتروح وياي نور الكون واسبابه. أرجوك يا أبو إبراهيم بالله لا تذوبني. أبو يوسف إيش عندك؟ قال لا واعد على الباب، بيتخفى كلام، ينادي يا هالبيت النضوح من النبي سيد الكون. قالها يا زهراء قومي بالعجل وافتح الباب، هذا الذي ما يهاب من عاجب وبواب، هذا يا عقلي مفرق به احباب، بس الله الله بعد عين الحزن. أجركم الله، نزل ملك الموت ودخل إلى دار نبيكم وكان رأس نبيكم في حجر علي، دخل معه جبرائيل، التفت جبرائيل إلى النبي، يا محمد إن الله قد أمر الملائكة والرسل بأن يتزينوا، وزين السماوات والجنان، وهو يقول إليك ولسوف يعطيك فترضى. التفت نبيكم إلى ملك الموت وهو يقول يا ملك الموت امضي فيما أمرت. تقول أم سلمة دار بعينه في أهل بيته، التفت إلى علي، علي في أمان الله رسول الله يا شيعي.
انكبت الزهرة على صدر الوالد والحسن والحسين والزين. أبعدهم أمير المؤمنين رفع تلك الجنازة الطاهرة وضعها على المدسر. صار علي يجرده رسول الله من ملابسه وهو يقول: أين أنت يا زهرة؟ وصلت الزهرة إلى الوالد. صارت تتأمل في الوالد: وين اسم الله على طولك يا رتت وضعه مشباله منا بعد ما نرتدي للميت. قالها يا زهراء تراني شي من النبي. قالت لي بعد عندي بيتين على ابويا. التفت اليها نحيا زهراء ماذا تنادي؟ قل للمغيب تحت أطباق الثرى: إن كنت تسمع صرختي وندائي يا ماذا على عرشي؟ أن يشم تربة أحمد أن لا يشم مدى الزمان. غوالي صبت علي مصائب لو أنها صبت على الأيام. صرنا ليالي بعدك هوى تاجي، بعدك هوى تاجي، واظلم علي البيت يسراجي، بعدك هوى تاجي. علي البيت يسراجي، بعدك هوى تاجي. ومع علي البيت يسراجي، بعدك هوى تاجي، بعدك هوى تاجي. ومع علي البيت يسراجي، علي البيت يسراجي، بعدك هوى تاجي، بعدك هوى تاجي. واظلم علي البيت يسراجي، بعدك هوى تاجي، بعدك هوى تاجي. واظلم علي البيت نكست راسي وهاجت احزاني يا ابوي بعدك وحد. نكست راسي وهاجت احزاني يا ابوي بعدك، بس من سحل من هدت اركاني من عظم فضلك. ليت الفناء وياك خلاني مسد اللحظة يدللتني فرقت فاتي، يدللتني فرقت فاتي. يا كعبة المحتاج والراجي، بعدك هوى تاجي، بعدك هوى تاجي، بعدك هوى تاجي. لم علي البيت يسراجي، بعدك هوى تاجي، بعدك هوى تاجي، بعدك هوى تاجي. لم علي البيت يسراجي، بعدك هوى تاجي. يا وحشة الدنيا يا ابو مراقي، بعدك علي.
يا وحشة الدنيا يا مغرابين بعدك علينا طاغ يسر طاغ ويسر حامين عزنا وخلينا عقل عليك ابجي اسف واهي اكبر حزينا يا نور طيبة فقدك مصيبة يا نور طيبة فقدك مصيبة يا سوك الضايع وكل نادي بعدك هوا تاجي بعدك هوا تاجي خليت بعدك شاح صبعيني واحتار ضمري وامر علي شمالي وعلي يميني من جروح صدري ليل ونهاري لا تقدريني بعدك يا ضفري وش اللي بحياتي بعدك يا غالي وش اللي بحياتي بعدك يا غالي يا بدر سعد ونور كل تاجي بعدك هوا تاجي بعدك هوا تاجي بعدك هوا تاجي مظلم علي البيت يا سراجي بعدك هوا تاجي بعدك هوا تاجي واظلم علي البيت يا سراجي والله انادي ودمع العين